اهلا بيكم في مطبخ مها. هنعمل لكم اكله جديده، بس الاكله دي يعني موجوده بس يا دوبك على التسخين، اللي هي الهامبرجر والهوت دوج. يعني اكله ما تكملش 3 يورو للواحده الهامبرجر، او 2 هامبرجر او 2 من هوت دوج. اوكي، عندنا الريب برجر بالباربيكيو صوص، عندنا التشيكن برجر ده زي التشيكن برجر اللي هو في الماكدونالدز بالفراخ، وده همبرجر تاني باللحمة بس معايا 2 من صوصن. Ganz normaler Hamburger mit also der Royal mit zwei Soßen. عندنا البيف برجر ده برضو همبرجر بالبيكن و بس. Ein Beef Burger mit Bacon. Nee, da ist noch ein Hamburger. Hamburger. وعندنا كمان همبرجر تاني عادي، ده بقى باللحمة ومش بالفراخ. لحمة بقري بالظبط. ganz normale Rinderburger so wie bei McDonald's. اوكي، wir stecken die jetzt im Ofen، dann mal gucken wie die schmecken. هنروح نطبخهم وهنحطهم في الميكرويف وهنسخنهم وهنشوفهم وهيطلعوا لذاذ جدا بالهنا والشفا. دلوقتي انا اكلته، الطعم كويس، يعني اذا انت في الشغل او كده تقدر تاكله، بس هو دلوقتي ما فيهوش بيكن، هو فيه بس الباربيكيو صوصه. Aber ohne Bacon, leider. Aber sonst für mich halt etwas, 1 Euro, 1 Euro noch was. Ist gut, kann man machen. Da, Rücken mit Nähen. ده لحمة ومعها جبنة صفرة ومعها كاتشب وبيفي أو طماطم، تقريبا طماطم، طماطم شريعة طماطم. طعمها حلو، الصوص حلو بتاعها، طعمها حلو. طعمه حادق شوية، حلو بس حادق. تاني أحلى، ده عبارة عن لحمة بقري وكيزة صفرة، دول مع بعض. ده نوع تالت أو رابع، نجربه. بسم الله. حلو، بس أنا محبش اللحم البقري، بحب اللحم الفراخ. تانيين أحلى. ده لحم الفراخ عشان الجبنة سايحة منه. حلو، دي لحم الفراخ طعمها حلو. تنسوش اللايك والشير والاشتراك مع فيديو معها جديد.